نبداو القصة ديالنا اخوتي. كانت relation بيناتنا عادي، السلام في الدرب وعند مول الحانوت. المهم هي مطيحه الدرب كله، وهي متطرفة من المتطرفات الكبار. انا شخصيا كطيرني ب la taille ديالها. دازت الايام والاعوام وطلعنا ال lycée بال cinquième. في اول نهار ديال الزب في ال lycée، جيب هادي طبع هادي، جيب 500 تصويره. انا داخل ال lycée مبوغ غا بالنعاس، يلا غادي نقلب على راسي في اللائحة التلاميذ، حتى كنلقى بنت دربنا شيماء كتجي وكتسلم عليا بالحنك. اول مرة كتزعم تقيسني وتسلم عليا بوجهها، وقالت لي باللي انا معاها في ال classe. ويلي، شيماء معايا في ال classe وانا ما خباريش. ما نكذبش عليكم اخوتي الهورنوغرافيين، صدمة زائد فرحه زائد اكل الحلوى المتطرفون عما قريب. وانا درت راسي ما مسوقش وقلت ليها مزيان ببروده. حسيت بها شوية ما عجبهاش الجواب ديالي، وقالت لي انا بعدا فرحانة حيت لقيت مع من غنتوانس ونبدا نراجع. وهي دير في راسي الطرن، هادي علاش كتقلب هاد بنت القحبه هادي. صافي كملت داك النهار غا بزز، جيب هادي دي هادي، دير فوتوكوبي لهادي. المهم راكم عارفين داك التمشغيل ديال الزب ما كيساليش كاع. وكنت فيما كندور وجهي كنلقاها كتشوف فيا من البعيد. صافي تميت خارج كنسمع بنت كتعيط ليا، تلفت كنلقاها غير هي اللي كتعيط. قلت لي واش غادي للدرب؟ انا دورتها في راسي وقلت في بالي دابا هادي الا دخلنا للدرب بجوج بينا والا دارت شي لقطة في شكل، وانا عارفه غادي ديرها بنت القحبه. وعطا الله صحاب الخبر العاجل، وانا مازال ما ضامنش اكل الحلوى. اللهم نصبر شوية بما ضمنتها، وديك الساعة اللي بغا يدوي يدوي. وانا نقول ليها لا، غادي عند خالتي على قبال شي صخيره صيفطتني الوالدة عندها. هي تقول لي وهي مخنزره شي صخيره. طيراتني في ديك اللقطة ساحب الضحكه. هي تقول لي ما كاين باس، مرة اخرى ان شاء الله. دازت شي جوج سيمانات بين ما دخلت ورقة الغياب وبين ما شبعت انا تباحر مع كري. نهار الثلاثة جيت ل lycée حتى العشية مع الثلاثة، كانت عندنا الفلسفه. دخلت القاعة شوية معطل، كان مازال ما جاش الاستاذ، وكانوا شي وحدين باقي حدا الباب وشي وحدين دخلوا منهم شيماء. ملي طليت من القاعة شفت شيماء وضحكات ليا، انا درت نص ضحكه. ملي طليت كانت حدا صحاباتها، وملي جا الاستاذ ودخلت لقيتها اللور بوحديتها وكتقول لي اجي حدايا. ما بغيتش نقمعها تاني، مشيت ريحت حداها وقدامنا واحد القلاوي قد كريسون. كون دار مشروع ديال الكفتة احسن لي ما يجي يقرا، مدرق علينا كلشي ولد القحبه. صافي جلست حداها وهي تطلع عليا بتعنيقه وبوسه قريبه للفم وقالت لي توحشتك. انا بقيت كنشوف فيها وما فهمت حتى شي قلوه من هاد القلاوي كامل. وهي تقول لي مالك ما كتجيش، راه بدينا في شي دروس. وهي تعطيني ورقة مكتوب فيها كاع التخربيق ديال الادوات وداك الشيء كامل، وعطاتني شي دفاتر وقالت لي باللي غير هادشي اللي كتبنا. المهم انا ما قلت والو ليها حيت اصلا ما فهمت حتى لعبه من هاد القلاوي كامل. اختنا واش كتبغيني ولا شنو؟ مع العلم انا مصاحب مع بنت اخرى في ال lycée وضايق ليها الحلوة في الصيف. صافي دازت ديك من 3 للساعة بزز. صافي مع السنة حدا باب ال lycée مع الدراري كنضحكو وناشطين مع كرنا، تيجي يقول لي واحد منهم تكلم للدريه راه من قبيلة وهي حاضياك. كندور كنلقاها شيماء. كي انا غادي عندها بغات تمد حنكها عاوتاني وتسلم عليا، وانا نحبسها حيت عارفه اسماء الساطه الاولى ديالي كاينه وغادي تشوفني وغادي تقودها معاها ما غيعجبهاش الحال. المهم شيماء ما داتهاش في ال geste اللي درت معاها وقالت لي واش الدرب ولا خالتك عاوتاني. بقيت كنضحك، هاد القلويه دي باقا عاقلة على ديك النهاريات. قلت لها لا لا الدرب. قالت لي مزيان غنقول لك نيت شي حاجة في الطريق. الطريق شوية مجبده للدرب وخاويه كاملة. تمينا داوين وهي تقول لي يا يونس بغيت نقول لك. قلت لها شنو؟ قلت لي كنبغيك. وتمات مادة فمها لفمي وباسني بوسه خفيفة وحلوه بزاف. انا ديك الساعة الزب ديال الخصيتين ديال مخي تفورماطا، وانا نقول لها راني مصاحب مع اسماء. اختنا ما تفاعلاتش كاع مع الخبر، انا اللي صدقت مصدوم. وهي تقول لي غير اسماء ضربها على حسابي. ويلي فاش كتفكرت بنت القحبه هادي عاوتاني. قلت لها اش غديري عاوتاني؟ قالت لي اسماء ضربها على حسابي، غير انت تكون قابل عليا وما يكون الخير. هو يقول لي الجانب الشرير ديال مخي، اسماء لا طايله قلاوي والو الزمن بوها مسلوته، اللهم الحلوة والزين عند شيماء. وانا نقول لها صافي اللي درتيها هي اللي غتكون. وهي تعنقني وقالت لي je t'aime bébé. Merde، مشكلة هادي. صافي، لا غد ليه جات عندي اسماء وهي شوية مقلقه، بحال طايحة ليها 100 ريال. جات وقالت لي بلا مقدمات: خاصنا نكاسيو. قلت في خاطري صافي شيماء داتها، وانا نقول لها OK، ولكن واش نقدروا نبقاو des amis، اصدقاء؟ قالت لي oui، bien sûr. صافي، ومشات بلا ما تفسر ليا والو، لا علاش ولا حتى كيفاش. انا بقيت مصدوم، زائد الفرحه، زائد مدبر على تيتيزي كتموت عليا ومتطرفه من المتطرفات الكبار. صافي، دخلنا للحصه وانا نجلس حدا شيماء. هي تقول لي: صافي، انت ديالي دابا. وانا نقول لها وانا مصدوم: اش درتي للدريه خلاتني؟ هي تقول لي وهي مبتسمه: مازال ماشي والو bébé. صافي، اختنا بدات كطيحني اخوتي، ما نكذبش عليكم. ورا داك ال plan ولينا en couple، كنخرجوا اليد في اليد وكنفلورتيو. انا كنت باغي ندفع عليها كبير، mais هي عقليتها مقوده، بقات حتى خلاتني نطيح فيها. صافي، ولينا كنتحابوا بالمزيان بلا ما نديرو en couple في الفيسبوك avec القلاوي داكشي، الحب سري. انا صقع حيت طحت في المغرب، mais مزهار حين طاحت فيا وحده بحال شيماء. واحد النهار عندنا فرض عند ال physique، وانا داير معاها نبقاو نراجعو، وداك الفرض تزامن مع غياب موالين الدار. مشيت صافي مستعجله، mais الخوادريه ما مشاتش معاهم حيت عندها la fac، واصلا كتمشي للدار الاخرى حيت عندنا جوج ديار. قلت صافي غنجيب شيماء وغادي ناكل ليها الحلوه. صافي، هي وافقات باش تجي للدار واخا خاويه. دخلت للدار معاها وانا معنقه بكل روح تقصديريه. جلسنا في الصالون وجبدنا الادوات باش نراجعو. زعما ساعة بقينا شاد الهضرة حتى سكتنا بجوج واحد شويه، بحال فهمنا كرنا خصنا نقضيو الغرض، حنا تمو مادين فمنا بجوج. بديت نبوس فيها، كنبوس فيها في كاع المناطق، وانا نحيد ليها التريكو، طرطقت ليها السوتيامات، وانا نجبد خير الله، بديت كنحلب فيهم. وانا يلاه فرحت بداك البزول، تبارك الله الخير هذا. انا يلاه خشيت يديا بين الفخاد ديالها، شديت ليها الحلوه، وانا نسمع الباب كيتحل. ويلي، شكون اللي جا؟ ملحوظة بدون اهداف، اللي سجل شي هدف غادي نحويه. كلشي مسافر، وانا نتفكر الخوادريه وازبي على plan كي داير والقواضه في الغوص هادي. غير حلات الباب وهي تلقاني كنحلب البزول ديال شيماء فوق فخاضي. اش غادي نقول ليها؟ هي تقول اختي وهي مصدومه: شيماء، ويلي ويلي على البرهوش. غير عايريني، غير عايريني الخوادريه، هانيه. شيماء طلعت حوايجها وهي تخبي وجهها، حشمات. زعما كنتي كتحشمي كاع ما تدخلي معايا للدار. ديك 5 دقائق جنود هورنوغرافيين، ما نكذبش عليكم، سمعت فيها كمية ديال المعيور، ولكن هانيه. الخوادريه طلعت في شكل، قلت لي: ما غادي نقول للوالده والو، لا جيت للدار ولا حصلتك حتى حاجه، ولكن كون حصلتك هي اش غدير؟ قالت لي: الا كنتي قاد على الدريه دبر راسك. المهم خرجت وخلاتنا. انا حشمت من شيماء، mais صدماتني وهي تقول لي نكملوا فين بقينا. ويلي، هادشي كلشي وباغا تكمل؟ انا بالفرحه رجعت ليها للمحلابه عاوتاني، جريتها وحليت ليها رجليها وانا نعري ليها على العروس. عرفتي، محسنة وحميمر بحال الباربه، والفخاض بيضين بحال الفرماج، ديكور مقود. بدينا الحيس، صافي جا وقت الخشيان. دورت ليها الترمه باش نتفاداو المونتيف ديال الفشلوق، وهي تقول لي: يونس، اش كدير؟ قلت ليها: بعدت من المونتيف. قلت ليها: غير ضرب ال bouchon محيد. صدماتني، what the fuck على بنادم كي داير. ملي قالت لي ال bouchon محيد صدماتني. اختنا مقيوسه قبل وكيبان عليها بنت دارهم. انا ما تيقتش، mais هي قالت لي: غير سير على الله، غير سير سير كمل، ما تخاف والو. قلت لها: بلاتي، مازال ما درناش التسخيلات مزيان. كملنا بوسان وهبطات تمص ليا اخويا. بدات كتمص ليا اخويا الانتعاش اخويا، وحطيت ليها زبي بين البزول ديالها وما يصطحبه من فحشاء ومنكر والى اخره. صافي، انا جعرت وخشيتو فيها حتى كيبان ليا البيتشوب خارج. What the fuck، ال bouchon مازال. انا نط مخلوع والقلب ديال زبي كيضرب في 90، وهي تبدا كتضحك: القلاوي راني مغتصبك. وهي كتضحك، هي كتقول لي: صافي وليت ديالك دابايا. ولا عباد الله، درتها بيا بنت القحبه، اش غادي ندير دابايا؟ قلت لها: قولبتيني الزامل بوك ياك؟ قالت لي: oui، كان الحل الوحيد باش تكون ليا وانت اول واحد كتقيسني. قلت لها: لا لا، ما تقوليهاش. قالت لي: ما تخافش، انا ضاربه حسابي، غادي نبقاو en couple تنكبرو وتخطبني، ومن بعد دابا تنكبرو خذ راحتك، تبقى تذوق ليا الحلوى وقت ما بغيتي. واو بزاف، انا قنعتني بالفكره. وقبلت، وبزز مني خصني نقبل. اصلا هي زوينة زائد عقلية مقوده، واصلا ولاد ديالي، والى نكرتها الحبس اخر هورنوغرافي كيتسناني. عجبني الحال وباقي شال دابا كندوق ليها الحلوى وراها كتسلم عليكم. نصيحة، لا بغيتي تذوق الحلوى اختارها بحال شيماء، باش الى لصقات فيك المونتيف تكون مستافد اخر هورنوغرافي. المهم مشى لنا الاخوان الهورنوغرافيين، كتوصل النهاية ديال القصة ديالنا. نتمنى انها تكون عجباتكم اخوتي، واللي عجباتو بارطاجيها مع العشرين ديالو، وما تنساوش اخوتي شي j'aime وال partage ال partage باش تكبر la chaîne ديالنا، باش هكا تحفزوني نبقى نلوح لكم قصص ديما. وما تنساوش اخوتي بجغو like. تهلاو في الراس ديالكم، تنتقاشعوا في شي قصة.